1 2 3. شوف شو طلع لنا. شو اطار السيارة، شو حلو الكيس. كل هول طلعوا لك. wow. حماية الشعر، castor oil، حلو. زيت الخروع، اطلع هيدي كمان. طلع لي اثنين منهم. ايه يلا. هات زيت الخروع اللي. طيب اعطيني شيء من عندك. خذي هذول، صار معك ثلاثة منهم. زيت خروع يا جماعة، اللي بده يشتري في موجود اثنين، سعر ممتاز جدا بس كمية محدودة، ف please ابعثوا لنا comment او message. على الخاص، على الخاص. 1 2. شو حلو كيف لما تفتحيها يعني. بقول هون كمان في زيت خروع، فاللي كمان بده، والله طلع في زيت خروع كمان. okay، انا طلع لي شيء غريب. للطبخ. 2. انا كم كثير كبيرة. خلص خلص. okay، انا بقلبها شكله شيء كثير كبير. والله satisfaction. حلو. احذروا احذروا، بحياة الله، بحياة الله احذروا، احذروا احذروا. معقول معقول؟ وهيدا لك. هيدي شكلها محرزة. هيدي بتطلع قنينة زيت خروع لتر ونص. هيدي لك لانه انا عندي وحدة حماية للشعر بس بقلبه ذهب. ف تمام، بس اخبركم لاي حدا بيشتري اي منتج شعر من SHEGLAM بيطلع لهم هيدي السحبه ال blind box، وما بتعرفوا شو بيطلع لكم فيه. ما تنسوا يا جماعة، صار عندنا الحمد لله كمية زيت خروع منيحة بتأدي للكل. اللي بيبعت هلا وبيطلب هلا بيطلع له هدية شكلي معك كمان. وهيدي للراس.